كوراساو، جزيرة كوراساو. هادو عطاوهم باص المدرسة باش يتنقلوا به، وهاني عندهم. المهم راه جايين كاس العالم، هادو زاهي عندهم. هادشي عاد الله هضرنا على اللعابه، ولكن حتى الجماهير، l'expérience ديال المتابعين ولا المشجعين راه غتكون الله يحسن العوان وصافي، الله يخرجهم من ديك البلاد على خير وصافي. déjà كاين اللي ما قبلوش ليه الفيزا، واخا خدا les hôtels وخدا التذاكر ديال الماتشات. كاين ناس عاوتاني اللي déjà غتوصل تما واللي راهم تما غيخصهم يتسناو انه مثلا parking تيكون ب 5 دولار، تيولي بقدره قادر تيولي ب 100 دولار، ولا الاسعار غتضاعف بواحد الشكل ما يمكنش الصراحه، غير مقبول. وحتى ترامب سولوه، je pense سولوه مؤخرا على هذا ال plan، كيفاش غيديروا الناس. ما هادشي ما بقاش حتى à la portée ديال الميريكانيين. المواطن الامريكي اللي غتلقى السميك ديالو واحد 1500 ولا واحد 2000 دولار، قال لك خليه يمشي يتفرج من الدار. يعني كيفاش غيدير هاد الانسان العادي انه باش يمشي ويديبلاسا ويتفرج من المغرب مثلا باش يشجع بلادو، ولا من شي بلاد اخرى افريقي ولا، فهمتي؟ يعني هاد كاس العالم حتى من ناحية الفراجه راه حصريا الاشخاص اللي عندهم الامكانيات المادية اللي في شكل، ولا اللي عنده شي sponsor vraiment، حصريا على اللي مقمح ولا اللي عنده شي sponsor نيت باش يدي يخلص له la facture.